الله معكم أحبائي. لأكثر من 3 سنوات كان زيلينسكي يحاول إقناع الولايات المتحدة بمواصلة دعم بلاده في الحرب ضد روسيا، لكن المشكلة لم تعد مع الديمقراطيين بل مع الجمهوريين أنفسهم، وتحديدا مع التيار الأقوى داخل الحزب. اليوم تيار ماغا المرتبط بدونالد ترامب. يبدو أن زيلينسكي غير استراتيجيته بالكامل، فبدلا من الاكتفاء بالاجتماعات الرسمية بدأ يحاول الوصول إلى الأشخاص الأكثر تأثيرا على ترامب وقاعدته الشعبية. فهل ينجح؟ وهل بدأ موقف الجمهوريين يتغير فعلا، أم أن ما نراه مجرد حالات فردية لا تعكس الواقع؟ في هذا الفيديو سنتحدث حول ما يحصل في واشنطن، ولماذا تعتبر هذه الزيارة واحدة من أهم زيارات زيلينسكي منذ بداية الحرب. فيما يتعلق لماذا أصبحت واشنطن أصعب من السابق؟ في بداية الحرب كان الدعم الأمريكي لأوكرانيا يحظى بتأييد واسع داخل الحزبين، لكن مع مرور الوقت تغير المشهد. ظهر داخل الحزب الجمهوري تيار يقول: لماذا ننفق عشرات المليارات على أوكرانيا؟ أليست الولايات المتحدة أولى بهذه الأموال؟ ولماذا ندخل في حرب ليست حربنا؟ هذا الخطاب أصبح جزءا أساسيا من حملة ترامب السياسية حينها، ولهذا أصبح إقناع البيت الأبيض لا يعتمد فقط على المؤسسة العسكرية أو الخارجية، بل أيضا على إقناع القاعدة الشعبية المؤيدة لترامب. وهنا فهم زيلينسكي نقطة مهمة جدا: إذا أردت التأثير على ترامب فعليك أولا التأثير على الأشخاص الذين يؤثرون عليه. فيما يتعلق بالتحرك الغير المتوقع والوصول إلى الشخصيات في ماجا، أكثر ما لفت الانتباه خلال الأيام الماضية لم يكن اجتماعا رسميا، بل لقاء جمع زيلينسكي بناشطين أمريكيين محافظين، تحديدا لورا لومر. ولمن لا يعرفها، لورا لومر تعتبر من أكثر الشخصيات قربا من قاعدة ترامب، وكانت معروفة بمواقفها الرافضة للدعم الأمريكي لأوكرانيا. لكن بعد زيارتها لكييف ولقائها زيلينسكي، أعلنت أنها أصبحت تؤيد أوكرانيا بالكامل، وقالت إن زيلينسكي هو من طلب مقابلتها بعد أن علم بوجودها في أوكرانيا. هذه ليست مجرد مقابلة إعلامية كما اعتبر البعض، بل محاولة واضحة من كييف للوصول إلى جمهور كان يعتبر حتى وقتا قريب من أشد معارضيها. لكن هل يكفي تغيير موقف شخصية إعلامية لتغيير موقف الحركة كلها؟ الإجابة تبدو أكثر تعقيدا. هناك بعض الإشارات التي دفعت المراقبين للحديث عن تغير محدود، أبرزها تصريحات نائب الرئيس الأمريكي الذي أشاد مؤخرا بالأداء الدفاعي الأوكراني، وقال إن نجاح أوكرانيا ميدانيا قد يساعد على الوصول إلى السلام. كما ظهرت تصريحات من بعض الإعلاميين المحافظين أصبحت أقل انتقادا لكييف. لكن في المقابل هناك عدد كبير من نواب الحزب الجمهوري ما زالوا يرفضون استمرار الدعم العسكري، بل إن بعضهم قال بوضوح: لا شيء تغير. ووصل الأمر إلى أن بعض الشخصيات المحافظة اتهمت من غيروا مواقفهم بأنهم يتعرضون لتأثير رغم عدم تقديم أدلة على ذلك. وهذا يوضح أن الانقسام داخل المعسكر المحافظ ما زال كبيرا. وفيما الذي كان يحمله زيلينسكي معه إلى واشنطن، فبحسب التسريبات زيلينسكي جاء بأربع أولويات رئيسية: أولا، فرض عقوبات جديدة على روسيا. ثانيا، توسيع التعاون في مجال الطائرات المسيرة. ثالثا، الحصول على المزيد من صواريخ منظومات ومنظومات باتريوت. ورابعا، مناقشة مستقبل مفاوضات السلام. لكن اللافت هنا أن زيلينسكي لم يعد يعتمد فقط على خطاب ساعدونا لأننا نتعرض لهجوم، بل أصبح يقول للأمريكيين: انظروا إلى نتائج الحرب. أوكرانيا استطاعت كما يعتبر خلال الأشهر الأخيرة تنفيذ هجمات بالمسيرات داخل العمق الروسي، وقالت أنها قادرة على إرباك موسكو. بمعنى آخر، هو يحاول إقناع ترامب بأن الاستثمار في أوكرانيا ليس خاسرا، بل قد يؤدي إلى نتائج ملموسة. وفيما يتعلق بخسارة شخصية كانت مؤثرة جدا، فكان هناك سبب آخر يجعل هذه الزيارة هامة للغاية، وهو وفاة لينسي جراهام. هذا السيناتور الجمهوري كان من أقوى المدافعين عن أوكرانيا داخل الحزب، وكان من القلائل
الذين حاولوا باستمرار دفع ترامب لاتخاذ موقف أكثر تشددا تجاه روسيا. غيابه يترك فراغا سياسيا كبيرا بالنسبة لكييف، ولهذا يحاول زيلينسكي الآن بناء شبكة جديدة من الحلفاء داخل الحزب الجمهوري قبل أن يفقد ما تبقى من الدعم التقليدي. وفيما يتعلق بترامب، فهل تغير ترامب نفسه؟ السؤال الحقيقي ليس هل تغيرت لورا لومر، ولا حتى هل تغير بعض الإعلاميين. يبقى السؤال هل تغير ترامب؟ حتى الآن الإجابة ليست واضحة. ترامب ما زال يكرر أنه يريد إنهاء الحرب، وما زال مترددا في فرض عقوبات جديدة على روسيا، وفي الوقت نفسه بدأ يتحدث بنبر أقل حدة تجاه زيلينسكي مقارنة بالماضي، أي أننا أمام تحول في الأسلوب أكثر من كونه تحولا في السياسة. وقد يكون هذا التغيير مرتبطا أيضا بالتطورات العسكرية الأخيرة، إذ شعر ترامب أن أوكرانيا أصبحت في موقع تفاوضي أفضل. ونعود إلى موضوع العقوبات، هي بحد ذاتها معركة، وهي الاختبار الحقيقي لواشنطن، حيث أن يمكن قول ربما يكون الاختبار الأكثر لنجاح زيارة زيلينسكي ليس التصريحات الإعلامية، بل ملف العقوبات على روسيا. وأحد أهم مطالب كييف هو دفع الكونغرس الأمريكي للتحرك بشأن مشروع قانون كان يقوده السيناتور لينسي جراهام. هذا المشروع يهدف إلى فرض عقوبات جديدة على روسيا والدول التي تساعدها، وقد يشمل إجراءات اقتصادية ضد أكبر مشتري للطاقة الروسية. وبالنسبة لأوكرانيا هذا ملف مهم جدا، لأن كييف ترى أن الضغط الاقتصادي يمكن أن يكون وسيلة لإجبار موسكو على إعادة التفكير في استمرار الحرب. لكن المشكلة أن ترامب كان أكثر حذرا في استخدام العقوبات ضد روسيا، فهو يريد إبقاء باب التفاوض مفتوحا، ويرى أن العقوبات قد تعقد الوصول إلى اتفاق سلام. وهنا يظهر الخلاف السياسي. الجمهوريون المؤيدون لأوكرانيا يقولون زيادة الضغط على روسيا ستجبرها على التفاوض، بينما الجناح الآخر يقول المزيد من التصعيد قد يبعد فرص السلام. وهذا الصراع سيكون من أهم المعارك السياسية داخل واشنطن خلال الفترة المقبلة. وفيما يتعلق بمدى تهتم أوكرانيا بتغيير خطاب ماغا، يعني أوكرانيا لماذا تبذل كل هذا الجهد للتواصل مع شخصيات كانت تنتقدها سابقا؟ السبب بسيط: الانتخابات والسياسة الأمريكية لا تحسم فقط داخل البيت الأبيض. الرأي العام والإعلام والناشطون وأعضاء الكونغرس جميعهم يؤثرون على القرارات الكبرى. وزيلينسكي يدرك أن الدعم الأمريكي كما يكون قوله أصبح قضية داخلية أمريكية وليس مجرد ملف للسياسة الخارجية. ولهذا تحاول كييف تغيير الصورة التي يراها بعض أنصار ترامب، فبدلا من تقديم أوكرانيا كعبء مالي على الولايات المتحدة تريد تقديمها كحليف يواجه خصما مشتركا. كما تحاول الربط بين روسيا وإيران، خصوصا مع الحديث عن التعاون العسكري بين موسكو وطهران، وحادثة السفينة الإيرانية التي استهدفتها أوكرانيا قبل أيام. يبقى السؤال: هل يمكن أن نشهد تحالفا جديدا داخل الحزب الجمهوري؟ إن المشهد الحالي يكشف عن وجود انقسام حقيقي داخل الحزب الجمهوري، وهناك جناح يرى أن مواجهة روسيا تخدم المصالح الأمريكية وإضعاف موسكو يصب في مصلحة واشنطن وحلفائها. وفي المقابل جناح آخر يقول أن الولايات المتحدة يجب أن تقلل تدخلها في الصراعات الخارجية وتركز على مشاكلها الداخلية. وهنا زيلينسكي يحاول التحرك بين هذين التيارين. في الخاتمة أحبائي، زيارة زيلينسكي إلى واشنطن ليست مجرد زيارة للحصول على أسلحة أو أموال، إنها محاولة لإعادة بناء شبكة الدعم السياسي داخل الولايات المتحدة، خصوصا داخل الحزب الجمهوري الذي أصبح يستقبل المساعد أو من قول آه، مستقبل المساعدات الأمريكية مرتبطا به بشكل كبير. وأوكرانيا تحاول كسب حلفاء جدد. لكن السؤال الأكبر يبقى: هل نشهد تحولا حقيقيا في موقف معسكر ترامب، أم أن هذه مجرد مواقف فردية لن تغير السياسة الأمريكية؟ الأشهر القادمة ستكون حاسمة في تحديد مستقبل الدعم الأمريكي لأوكرانيا. فما رأيكم أنتم أحبائي؟ أتمنى من حضراتكم مشاركة الفيديوهات، وشكرا على وقتكم الثمين، والى اللقاء بفيديو آخر.